مساء الخير أحبائي. هقدم لكم الليلة في الفيديو طريقة عمل دايرة انفرتر. وطبعا حضراتكم أكيد عندكم فكرة عن دواير أو أجهزة الانفرتر، لكن أنا هشرح دايرة بسيطة جدا ممكن ننفذها بكل سهولة وبتنفعنا عند انقطاع التيار في البيت. بتشتغل بكفاءة عالية جدا لأنها فعلا دايرة فيها مواصفات كتيرة كويسة. دايرة الانفرتر اللي ما يعرفش، هي عبارة عن عكس دايرة التوحيد. يعني احنا درسنا دوائر توحيد التيار الكهربي، وكنا بنقصد بدايرة التوحيد هو تحويل التيار المتردد إلى تيار مستمر. هنا في دايرة الانفرتر هيبقى العكس، تحويل التيار المستمر إلى تيار متردد. زي ما حضراتكم شايفين في اللوحة ديت، أنا عندي تيار مستمر اللي هو الشحن اللي موجود جوه البطارية مقداره 12 فولت. طبعا ده تيار مستمر دي سي في طرف موجب وطرف سالب. باخد التيار ده او باخد الجهد ده وبدخله على دايرة الانفرتر، يتحول الى تيار متردد قيمته 220 فولت. يعني اذا دايرة الانفرتر مش بتحول لي بس التيار المستمر الى تيار متردد، ولكن بترفع القيمة بتاعته، بترفع القيمة بتاعة التيار من 12 لغاية 220 فولت. الدايرة بسيطة جدا وما فيهاش عناصر كتير اللي قدام حضراتكم. دايرة طبعا انا مجربها وهوريها لكم في الجزء العملي، وعامل منها كذا نسخة بستخدمهم في البيت عندي. لما بيتقطع النور بشغلها وبتقعد شغالة ساعات طويلة جدا من غير أي مشاكل، لأنها فعلا دايرة جميلة جدا وفيها زي ما قلت في البداية مميزات كتيرة جدا. باختصار، هي الدايرة عبارة عن طبعا قبل ما أشرحها، أنا لازمني في الدايرة مولد يولد لي 50 سايكل اللي هم لازمني في ال 220 فولت. معروف عندنا في البيت بيبقى التيار بنسميه 220 فولت 50 هرتز او 50 ذبذبة في الثانية. فانا لازمني اوسيليتور او مذبذب يولد لي ال 50 سايكل دول علشان اقدر استخدمهم في ايجاد ال 220 فولت بتوع الخارج بتاع الدايرة. اللي هيقوم بالمهمة ديت دايرة متكاملة اي سي بشاور عليها، رقمها CD 4047. دايرة بسيطة جدا بتقوم بعمل بتعمل كمولد لتوليد ال50 هرتز. بتعتمد على الطرف 1 و2 و3 اللي هو المقاومة المتغيرة والمكثف. الاتنين اللي جنب بعض دول اللي هيقوموا بعمل المذبذب لتوليد ال50 هرتز. طبعا هنلاحظ هنا ان الطرف 4 والطرف 5 والطرف 6 والطرف 14 كل دول واخدين جهد موجب بقى. وعندي الطرف 7 و8 و9 و10 و12 دول واخدين جهد سالب. نشرح الدايرة كده البسيطة ديت. انا عندي هنا البطارية اللي هي ال 12 فولت، اللي هي ممكن تكون بطارية زي اللي شفناها في اللوحة الاولى، او ممكن تبقى بطارية عربية لو انا عايز استخدم الدايرة في ايجاد 220 فولت كقدرة عالية جدا اشغل عدة اجهزة، فبستخدم بطارية عربية. انا شخصيا بستخدم في البيت بطارية عادية صغيرة زي اللي شفناها في اللوحة الاولى اللي هي ديت. وممكن استخدم البطارية اللي بتستخدم في الموتوسيكلات، بتبقى اكبر شوية وبتديني امبير اعلى وقدرة اعلى. يبقى هنا عندي البطارية 12 فولت. نخلي بالنا من الشرح. ال 12 فولت
بيبقى عندي هنا مثبت جهد عند 9. يعني انا بستخدم 7809، وطبعا ده شرحته في قبل كده في كذا فيديو. بدخله ال 12 يخرجوا 9. بيدخل من الطرف اللي فوق ده بيدخل 12 فولت من البطارية، بيخرجوا من تحت هنا 9. وطبعا الطرف اللي على الشمال ده الطرف السالب. يبقى دول الثلاث اطراف بتوع الاي سي. ال9 فولت بقى خلي بالكم اللي خارجين من الاي سي بعمل لهم عملية تخفيض عن طريق المقاومة ال 22 اوم ديت، علشان اخفضهم ل 8.2. ليه انا عملت الحركة ديت؟ لان الاي سي اللي هي المذبذب محتاجة 8.2، وعلشان الجهد يبقى ثابت عند 8.2 حطيت زنر قيمته 8.2. يبقى اذا ال9 فولت دخلوا على المقاومة ال 22 اوم، اتخفضهم وتثبتهم عند 8.2 عن طريق الزنر، ومعاه مكثف هنا بالتوازي. باخد ال8.2 يعدوا من السويتش ويبدأ يغذوا الطرف 4 والطرف 5 والطرف 6 والطرف 14. يبقى دول بيتغذوا ب8.2 فولت، وعرفنا مصدرهم. ده بالنسبة لدايرة الباور. الخارج بتاع المذبذب هنا هيبقى الطرف 10 والطرف 11. خارج لي هنا قيمة من الهرتز وقيمة في الطرف التاني نفس القيمة، الطرفين 10 و11. واحد هيسألني يقول لي طب ليه أنا واخد خارجين؟ هنشوف دلوقتي لما نشرح بقية الدايرة ليه أنا بستخدم خارجين. بيعدوا الخارجين دول على مقاومتين 470 أوم، وبيدخلوا على قاعدة 2 ترانزستور اللي هو رقمه دي 313. وده بيعمل كمكبر للتردد وبنفس الوقت بيبقى حافز للإخراج. يعني الدي 313 بيستخدم كمكبر للتردد اللي جاي لي هنا من الاي سي، وفي نفس الوقت بيبقى حافز علشان يشغل لي الترانزستورات بتاعة الخارج. عندي هنا طبعا واضح من الدي 313 ده ان بي ان، يعني الكوليكتور هنا واخد جهد موجب، والكوليكتور هنا واخد جهد موجب متوصل بال 12 بتوع البطارية مباشرة. يبقى ال 12 هم داخلين على الكوليكتور بتاع كل من الترانزستورين الدي 313. الخارج بتاع التكبير هيخرج من الاميتر، ومن الاميتر يعدي على مقاومة 22 اوم، ويبدأ يدخل على القاعدة بتاعة الترانزستور اللي هو الإخراج. وفي نفس الوقت بيرفع لي من القيمة من 12 ل 220 فولت. هنا أنا بستخدم ترانس. لو تاخدوا بالكم أيام ما كنا بنستخدم الترانسات ديت في دوائر التوحيد، كنا بنقول إن الملف الابتدائي بيبقى 220 فولت، بيخرج لي على الملف الثانوي مثلا وليكن 12012. هنا انا بستخدم المحول او الترانس ده بس هعكسه، هخلي الدخل خارج والخارج دخل. يعني هيبقى دخله هو ال 12 وخارجه ال 220، العكس. هنا انا باخد الترانس، باخد ال 12 فولت من البطارية ادخلهم على الطرف اللي في المنتصف اللي هو الزيرو، يخرج لي من الطرف اليمين 12 فولت طبعا، يدخلوا هنا على الكوليكتور، ويخرج من الطرف اللي على الشمال برضو 12 فولت يدخلوا على الكوليكتور. يبقى ده إجابة السؤال اللي كنا بنقول عليه دلوقتي، ليه عندي خارجين من الاي سي للتردد؟ علشان بستخدم سكتين لرفع الجهد وطبعا للقيمة الكبيرة، وفي نفس الوقت طبعا هو اتحول دلوقتي لجهد متردد. بس هنا بقى خلي بالكم في حاجة مهمة جدا. الترانزستور اللي على اليمين ده اللي هو رقمه تي اي بي 35، ده عبارة عن 6 ترانزستورات مش ترانزستور واحد، متوصلين توازي. ولو قلت لي ايه السبب اقول لك علشان برفع القدرة بتاعة الدايرة بحيث تديني اخراج عالي جدا.
والترانزستور اللي على الشمال هيبقوا برضو نفس الترانزستور تي اي بي 35، برضو 6 ترانزستورات. يبقى عندي هنا 6 متوصلين توازي وهنا 6 متوصلين توازي، يعملوا لي رفع من القدرة بتاعة الدايرة. يبدأ على الملف هنا اللي هو يعتبر الثانوي بقى بتاع الترانس لأن عكسته، يبدأ هنا يخرج لي 220 فولت تيار متردد. الدايرة بسيطة، ما بتستخدمش غير عناصر بسيطة جدا، لكن النتائج بتاعتها ممتازة جدا. ده رسم بسيط لدايرة المذبذب اللي هو احنا قلنا السي دي 4047 ده المذبذب، فانا هنا رسمته لوحده كده علشان نعرف بيخرج لي ازاي. هنا عندي 4 و5 و6 و14 زي ما شرحت قبل كده بياخد جهد موجب، وعندي 7 و8 و9 و12 بياخدوا جهد سالب. عندي الطرف 1 و2 و3 دول المسؤولين عن التردد ال 50 هرتز، يعني ما بظبط من المقاومة ديت بظبط ال 50 هرتز معاهم مكثف. الخارج هيبقى على طرف 10 و11 زي ما شفنا في الرسمة اللي فاتت. لو حطينا هنا مقاومتين اللي هم ال 470 اوم وحطينا للدين، اعرف ان في تردد خارج من الطرفين 10 و11. دي الدايرة العملية اللي انا عاملها. انا طبعا عامل منها كذا نسخة لانها فعلا ممتازة زي ما شرحت. هي فيها بعض العناصر البسيطة لكن بتعطيني قدرة عالية جدا وتشغيل لساعات طويلة بأمان وكفاءة عالية جدا. الدايرة قدام حضراتكم عندي هنا انا عامل بنتين بدخل عليهم جهد البطارية، الطرف الاحمر موجب والطرف الاسود سالب. يبقى هنا بحط جاكين من البطارية. عندي هنا منظم الجهد اللي هو 7809 ادخل له 12 فولت يخرج لي 9، وعن طريق المكثف اللي هو محطوط ده وجنبه زنر بثبت الجهد عند 8.2 فولت. الاي سي السي دي 4047 هي المذبذب موجودة اهوت، وجنبها هنا في المقاومة المتغيرة مع المكثف الورقي الصغنن ده، الاتنين دول مسؤولين عن ضبط التردد. هنا عندي 4 مقاومات اللي هو شرحناهم في الرسمة اللي فاتت. عندي 2 ترانزستور دي 313 اللي هو المكبر وفي نفس الوقت حافز للإخراج. نيجي بقى للإخراج 6 ترانزستورات على كل فرع، هنا 6 وهنا 6 محطوطين بالتوازي او متوصلين بالتوازي زي ما حضراتكم شايفين. رقمه تي اي بي 35 في 12، هنا 6 وهنا 6. ده الترانزستور اللي هو اتكلمت عنه قدرته مهولة جدا تي اي بي 35، وده توزيع اطرافه. طبعا هو بيتحمل لغاية 100 فولت، بيتحمل لغاية 25 امبير، وبيتحمل لغاية او القدرة بتاعته 125 واط. ده يعني الارقام ديت درجة التحمل بتاعه، مش يعني ثابتين على الترانزستور، لا بنقول ان هو ممكن يتحمل لغاية 100 فولت، يعني احط 20 فولت 30 فولت 50 فولت بيتحمل لغاية 100. والامبير بتاعه برضو بيتحمل درجة كبيرة جدا، وبالتالي يبقى القدرة بتبقى عالية جدا. الترانزستور الدي 313 وادي توزيع اطرافه، انا كاتبها لكم اهيت، اللي بيستخدم كمكبر وفي نفس الوقت كحافز للاخراج. الترانس هنا بقى انا يعني شوف الترانس اللي على اليمين كنا بناخده زمان في دايرة التوحيد، بنقول ان هنا 0220 ده الدخل والخارج 12012. فاكرين الترانسات ديت؟ هنا هعكسه، هخلي الدخل هو ال 12012 والخارج 220. هيبقى هنا ملف الدخل الرسمه اللي على الشمال 12012، والخارج هيبقى 0220 اللي هو الجهد المتردد اللي خرج من الدايره اللي احنا عاملينها. الدايره العمليه اللي بستخدمها في المشروع بتاعي
طبعا بصوا للدايرة اللي على الشمال، هي دي الدايرة العملية، وهي زيها الدايرة اللي على اليمين، بس دي انا حاطط فيها العناصر للشرح. يعني ما ينفعش ان انا اطبع الدايرة اللي على اليمين، لا انا بطبع اللي على الشمال. ولو حد سألني طب هجيب الرسمة دي منين، هتدخل على البرنامج اللي انا شرحه قبل كده اللي هو السيركت ويزارد، وبتبدأ تصمم الدايرة ديت. حاول تشجع نفسك وتصممها، التصميم مش هياخد في ايدك صدقني يعني بتاع 10 دقايق هتكون مصممها. بتجيب العناصر وتبدأ تحطها وتبدأ توصل ما بينها زي ما علمتكم في شرح الفيديو بتاع السيركت ويزارد. هنا ده شرح طبعا العناصر. بنلاقي مثلا هنا المقاومة المتغيرة ده مكانها، هنا الاصفر ده المكثف اللي هو المكثف البف الصغير. الاتنين مع بعض، الاتنين هيظبطوا لي التردد. هنا المربع الاحمر ده الاي سي اللي هي السي دي 4047 المذبذب، ده مكانها. الترانزستورين الحمر دول المربعين اللي هو الدي 313، الاتنين دول فوق بعض. وعندي الازرق ده المقاومات، ادي واحد مقاومة، اتنين تلاتة اربع مقاومات. عندي هنا طبعا هيبقى الزنر والمكثف اللي هو بيظبط لي الجهد عند 8.2. المربع ده اللي هو مثبت الجهد اللي هو 7809، ده توزيع القطع. هنا بقى بنحط 6 ترانزستورات بالتوازي في احد الفروع، ونحط هنا 6 بالتوازي في الفرع الثاني. وطبعا يعني ايه بالتوازي؟ يعني كل الاميتر متوصل ببعض، كل الكوليكتور متوصل ببعض، كل البيس متوصل ببعض. دول في احد الفروع، او بياخدوا من الترانزستور الاولاني. نيجي للترانزستور الثاني هياخد نفس الكلام، 6 ترانزستورات، البيس كله متوصل ببعضه، والكوليكتور متوصل ببعضه، والاميتر متوصل ببعضه. هنلاحظ هنا ان الطرف اللي في النص ده الكوليكتور، بصوا كده ملمس لبعضه. نبص للرسمه اللي هنا، متوصل ببعضه الكوليكتور كده اهوت، وداخل على احد اطراف الترانس اللي هو ال 12012. والكوليكتور التاني متوصل كله ببعضه وداخل على الطرف التاني من الترانس. عندي هنا هيبقى فيه الاميتر متوصل كده مع الاميتر التاني. وليه انا وصلت الاميتر هنا والاميتر هنا ببعض؟ لانه الاتنين متوصلين بالطرف السالب اللي هو الارضي اهو. الطرف السالب اهو الارضي، نمشي وراه كده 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 اهو، هتلاقوه متوصل بالاميتر هنا للستة ترانزستور، وهنا بالاميتر بالستة ترانزستور. البيس هنا بقى هتلاقوا الستة متوصلين ببعض ورايحين من المقاومة اللي جايبة من الترانزستور اللي هو الدي 313. وهنا البيس التاني جايب من المقاومة اللي هي المربع الازرق ده من الترانزستور التاني 313. صدقوني الدايرة بسيطة جدا جدا، بس بتدي نتائج جميلة جدا جدا وقدرة عالية جدا. وزي ما قلت لحضراتكم انا عامل منها كذا نسخة وبستخدمها عندي في الشقة لما بيتقطع النور. فطبعا بشغلها، بيبقى الشقة عندي كلها منورة ولمدة ساعات كبيرة جدا جدا وبكفاءة عالية جدا. ونروح للجزء العملي من الفيديو. الدايرة قدام حضراتكم اللي احنا شرحناها، نبدأ نشوفها كده. عندي هنا حطينا جاكين او سكوتين، يعني واحد احمر واحد اسود لدخل البطارية. عندي هنا الاي سي اللي هي سي دي 4047 المذبذب، وعندي معاها المكثف اللي هو الورقي الصغنن ده، والمقاومة المتغيرة الاتنين لضبط التردد. عندي اللي هو منظم الجهد 9 فولت اهوت، نقربه شوية، مكتوب عليه 7809. ده هيدخل له التيار 12 فولت من الجاك الاحمر، يطلعوا 9 من الناحية التانية. ببدأ ادخلهم على الزنر بعد المقاومة دي، ادخلهم على الزنر. طبعا المقاومة دي عشان تخفض شوية من 9 ل 8.2، ويبدأ الزنر
يعمل لي عملية تثبيت عند 8 اهو، الزنر اهو واضح الزجاجي ده، يعمل لي عملية تخفيض ل8 ويثبتهم عند الرقم ده، يعني ما يحصلش فيهم اي حاجة تانية. عندي هنا الاتنين ترانزستور اللي هم الحافز والمكبر للتردد، اللي هو دي 313 او دي 401 الاتنين واحد، يعني الاتنين بيأدوا نفس الوظيفة، اتنين اهمت. وفي الاربع مقاومات اللي مستخدمين في التمرين اللي شرحناهم قبل كده. عندي صفين من الترانزستورات، ادي صف 6 وادي صف تاني 6 علشان يعملوا عملية الاخراج والرفع ل 220 فولت. بخرج هنا بقى هنا الاسلاك ديت علشان خاطر الترانس. نجيب الترانس كده ونشوفه اهوت. الترانس انا حاطه في لوحه لوحده علشان ما يعني اعرف اشرح عليه اهوت، هو ولمبه. الترانس هنا عباره عن 12 0 12 اللي هم الثلاث اسلاك دول، الاسود والاحمر والاسود. وبيخرج لي من الناحيه الثانيه الترانس 12 حاططهم على الدويل. فانا لو جبت التوصيله كده بتاعتي وجبت الزيرو اللي هو السلك الاحمر ووصلته هنا للزيرو بتاع الدايره بتاعتي كده، وجبت احد ل 12 وصلته هنا ب 12، وجبت ال 12 التانية ووصلتها بال 12 الاخرى كده. انا وصلت الثلاث توصيلات بتوع الدايره بتاعتنا، يعني خارج من هنا 12 0 12 للترانس وللترانس مدي لللمبه. نيجي بقى للموضوع البطاريه. البطاريه زي ما انتم شايفين ممكن بنستخدم ديت، انا بستخدمها وكفاءتها عاليه جدا. ديت 12 فولت 7 امبير، 12 فولت 7 امبير. الحقيقه ممتازه وعندي بقالها سنين وشغاله بكفاءه عاليه جدا وما فيهاش اي مشكله خالص خالص. عندي في نوع تاني من البطاريات اهيت، ديت اكبر شويه ممكن بتستخدم في الموتوسيكلات، ودي لو قرينا عليها نلاقيها 12 فولت 12 امبير اعلى طبعا. فممكن تستخدم حضرتك دي او ديت، مفيش مشاكل خالص، الاتنين هيشتغلوا بكفاءه عاليه جدا. بجيب الدايره بتاعتي اهيت، ادي الدايره، وعندي هنا الكابل بتاع البطاريه. باخد الطرف الموجب من البطاريه احطه في الموجب هنا، وباخد الطرف السالب من البطاريه احطه للسالب هنا. اللمبه طبعا نورت وبكفاءه عاليه جدا. اهو لو حبيت افصل طرف اهوت اللمبه طفت. يبقى كده اللمبه شغاله وبكفاءه عاليه جدا جدا، مفيش عندي مشكله. ممكن تقعد كده بالساعات وبالايام كمان تشتغل، مفيش عندي مشكله خالص. وزي ما قلت كفاءتها عاليه جدا، مفيش عندي اي يعني قطعه مثلا تكون مش مظبوطه او قطعه تكون مثلا بترتفع درجه حرارتها، لا مفيش الكلام ده خالص، كله شغال بكفاءه عاليه جدا. نفس البطاريه. بنشوف هنا العناصر اللي استخدمتها، بس انا يعني اوريها لكم من قريب شويه. يعني عندي مثلا هنا ده الترانزستور الكبير اللي انا جايب منه 12 واحد، نبص عليه كده من قريب. تي اي بي 35 سي ده رقمه، تي اي بي 35 سي ده رقم الترانزستور اللي انا جايب منه 12 واحد 6 و6. عندي كمان الترانزستور الصغير اهوت، دي 401 او دي 313 الاتنين واحد. خلي بالك هنا ان الترانزستور ده ممكن يدفى شوية يسخن شوية يعني، فبيبقى موجود عندي في السوق الكليبس ده ألمونيوم للتبريد اهو، تحط كده بس كده حماه من السخونية ويشتغل بكفاءة عالية جدا. حتى لو جبنا الدايرة بتاعتنا اهو، لو جبنا الدايرة بتاعتنا اللي احنا عملناها وحطينا المبرد على الترانزستور كده اهوت، ونجيب مبرد تاني نحطه على الترانزستور التاني
2 مبرد يتحطوا مع الترانزستور علشان يعملوا لي عملية التبريد، وهيشتغلوا طبعا زي ما قلت بكفاءة، ومفيش عندي مشكلة خالص في المشروع بتاعنا، شغال كويس. فاضل حاجة صغيرة برضو عايز الفت نظركم ليها. واحد ممكن يسألني يقول لي طيب انا بعد ما عملت الدايرة ديت، بعد ما عملت الدايرة ازاي بقى ان انا يعني مثلا هستخدمها وهي مفككه كده، ولا هعمل فيها ايه بالظبط؟ هقول لك انا هقول لك علشان خاطر برضو نستفيد. انا عندي هنا العلب دي بتتباع في السوق، العلب دي بتتباع في السوق، علبه من الحديد الصفيح، ممتازه جدا جدا، وبيبقى فيها مفتاح اهوت اون واوف. عندي هنا انا عامل الاصفر ده عباره عن فيشه كهرباء، يعني ممكن احط دويل هنا يطلع لي 220 فولت. بنيجي هنا للدايره من ورا، دول الجاكين بتوع البطاريه، الجاكين بتوع البطاريه، يعني اوصلهم بالبطاريه اهو زي ما هنشوف دلوقتي. هجيب البطاريه كده، ادي الطرف الموجب وادي الطرف السالب. انا وصلت كده البطاريه. طيب نجيب لمبه ونجرب بقى بيها، لمبه بدويل اهوت، لمبه 220 بدويل، هحطها هنا في الفيشه الصفراء اللي هنا كده، ولعت اهو. ممكن من الزرار اللي في العلبه اطفيها واولعها، اطفيها واولعها. يبقى اذا مشكله الدايره ممكن تتحل بطريقه سهله جدا جدا، ان انا بجيب علبه، والعلب دي زي ما قلت متوفره في السوق، العلب الصاج دي وفيها تهويه اهوت، علبه حلوه قوي قوي، بثبت فيها الدايره اللي هي ديت اللي انا عاملها، تتثبت جوه، تثبت الدايره جوه، وبطلع منها السلك اللي هو بتاع البطاريه بس مش اكتر من كده، مفيش سلك البطاريه الموجب والسالب. وهنا بعمل فيشه كده بحط فيها لمبه، وممكن اولعها واطفيها من العلبه هنا، مفيش مشكله. اخر حاجه بقى اللي انا متوقع طبعا حضراتكم هتسالوني فيها، اللي هو لما البطاريه تفضى هشحنها ازاي؟ لما البطاريه تفضى هتتشحن ازاي؟ بصوا هقول لكم على حاجه بسيطه موجود في السوق، ده موجود من زمان على فكرة مش دلوقتي. لو حضراتكم تتذكروا التلفزيون 5.5 بوصة اللي كان موجود زمان، كان الادابتور ده بيشغله. الادابتور ده بصوا له كده كام فولت؟ 13.5 فولت دي سي، 1 امبير. 13.5 فولت دي سي، 1 امبير، حلو قوي قوي. الترانس ده بحطه في الكهرباء، وبوصل الجاك بتاعه هنا اهوت علشان يعمل لي شحن للبطارية. ممكن انا اعمل هنا كابل صغير ما بين الموجب والسالب، وفي اخره يركب فيه الجاك اللي هو بتاع الادابتور ده، بكل سهولة بيشتغل ومفيش عندي مشكلة خالص. يعني الموضوع مش صعب، وبسيبه حوالي ساعتين 3 مثلا، فبيبدأ يشحن البطارية وتتملى، وبعد كده بتقعد يومين 3 شغالة، مفيش عندي اي حاجة خالص. يبقى كده احنا خدنا فكرة عن دايرة الانفرتر، ازاي بنعملها، مكوناتها، البطارية اللي بستخدمها، الادابتور اللي بيشحن البطارية. في حاجة كمان، ان ممكن طبعا دايرة الانفرتر يعني بشحنها عن طريق خلايا الشمسية. يعني انا لو عندي خلايا شمسية موجودة في البيت او بستخدمها، ممكن اخد من الخلية الشمسية كابل واشحن بيه البطارية، يبقى كده اسهل لي واحسن لي. مفيش الخلية الشمسية، يبقى ادابتور زي ده كده بيقوم بالمهمة، مفيش عندي مشكلة. ارجو يكون الفيديو عجبكم، وبشكر حضراتكم جدا، واي استفسار او اي سؤال بالنسبة للدايرة انا تحت امركم. اكتبوا لي تحت الفيديو انا اجاوب لحضراتكم. الف شكر.